هذه الحلقة ان شاء الله غنتكلموا على انواع ديال السرقات، والسرقات اللي صنفهم القانون الى صنفين. الصنف الاول بما يسمى بالسرقة البسيطة، والصنف الثاني السرقة المشددة. نهضروا على السرقة البسيطة. السرقة البسيطة هي كيعرفها المشرع هي اخذ المال بدون رضا الغير، بدون ظروف شديد. تبقى الفصل 505 من القانون الجنائي. وهاد السرقات هما اللي تيكونوا بحالاش؟ السرقة بالحيله، بحال ديك السرقة ديال التسعينات، تيمشي تيضرب لك الجيم اما بيديه او ب rasoir، او السرقة بالخطف او بالنشل، تيهرب لك بالتليفون وتيكون على شي دراجة نارية او في شي دوره تيهرب لك بالبزطام، او السرقة بالتهديد، تتكون غادي تيجبد عليك شي اله حادة وتيهد بها باش يدي لك الممتلكات ديالك المنقولة، سواء كان تليفون او فلوس. مزيان، هذه السرقة البسيطة اللي معظم الناس ديالها او المرتكب ديالها تيكونوا يافعين قاصرين مبليين، هما اللي ولينا تشوفوا دابا البلية، او تيكونوا في حاله تخدير تتخليهم الزعامه يديروا هذا الفعل الصغير، وتيشوفوا بان هذا الفعل ما عطاش واحد المفعول ديالو، يعني ديك السرقة ما خداوش منها شي حاجة اللي غيستنفعوا منها، تيدسروا تيمشيو للسرقه الموصوفه.